انا خوتي ما يقعدوش هنايا، انا خوتي يروحوا عند سبيطار spécialité، ما يقعدوش هنا خوتي كاع اللي صراو يزيدوا خوتي. انا اختي واحدة حرقت بين عيني، c'est بزاف، c'est ça y est جوارين يحرقوا ويحرقوا معاه. علاه ما ديروش plan؟ علاه ما تشوف؟ علاه كاع كيما هاك؟ خسائر مادية صح ما نهضروش كاع. خوتي اختي حرقت قدامي، ماما ما تشوفش فيها، ماما تنفس بزاف. علاه كيما هكا؟ خرجنا من ال troisième بزاف، سكنا من ال troisième طاحت. علاه ما تحسنوا عاون يا خادم عليها، ما تحسنوا عاون. على العام هما يحفروا، على العام هما يحفروا، على العام هما على من؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله.